احنا الهدف المسطر من طرف الادارة هو بداية موسم موفقه. الحمد لله رانا وفقنا ربي وين درنا بداية موسم موفقه، رانا نروحوا match par match ان شاء الله، واللي فيها خير ان شاء الله يجيبها ربي.